تحضير طلبية ولاية جيجل. ال client خير deux parfums، parfum الاول Plaisir Bleu Alfred Dunhill وال parfum الثاني Zara Orchid 2016. هاد les deux parfums دايرين حالة ليام هادو، الناس كامل راهم يكومونديو منهم، صح هما les parfums vraiment ما شاء الله. ابقاو معايا دوك نوجدو la box. إذا وجدنا الطلبية الخونا من جيجل، إن شاء الله بالصحة والهنا. اللي مازال ما كومونداش واش راك تستنى؟ سلام.